يقولوا ما تحس بالمرأة غير المرأة اللي كيفها. مثلا كي تكون عندها ظروف قاسية ولا تجارب مرت عليها ماشي مليحة في حياتها، كي تقولها صاحبتها ولا جارتها ولا أي وحدة تقولها راني حاسة بيك وحاسة عونك، تأمنها. بصح لو كان يقولها لها راجل ما تأمنهش، خاطرش علاه مشاعر النساء والرجال مختلفة. بصح بعض المرات قاع المرأة تحس بأختها وتحس بالمعاناة تاعها، بصح تعفس على ضميرها ومرات ما تديهاش قاع فيها وتدمر لها حياتها والمستقبل تاعها. الحكاية تاع اليوم حكاية هاجر من ولاية وهران، بعد 3 سنين خطبة و10 سنين زواج وابن في عمره 7 سنين وهي حامل، طلقها الزوج تاعها. والسبب هي الإنسانة اللي كانت تدير فيها الخير ودايما تحنن عليها وتصرف لها، هي اللي غدرتها ودات لها الزوج تاعها، وزيد بالزيادة كبيرة عليها ب8 سنين. السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غايه ومهنين وفرحانين نتوما وكاع العائله تاعكم. مرحبا بكم في فيديو جديد وحكايه جديده. كما شفتوا في بدايه الفيديو، اليوم راح نحكي لكم حكايه هاجر، حكايتها جد مؤثره وفيها عبره كبيره لكم، وان شاء الله تعجبكم وتستفادوا منها. وقبل ما نبداو الفيديو الشيرات ما تبخلوش عليا بجام، واللي جديده نقولها مرحبا بك. ويلا نبداو الحكايه تاعنا على بركه الله. تقول هاجر: كي كان في عمري 17 سنه وكنت نقرا في الليسي، تعرفت على هذا طليقي. في هذاك الوقت كان في عمره 27 سنه. تعرفنا على بعض ولينا نهضروا ودخلنا في علاقه مدتها عام. بعد هذاك العام قال لي: باغي نجي نخطبك، هضري مع والديك وشوفي لا يقبلوا. كي هدرت مع ما وخواتاتي قالوا لي: لا مازالك صغيره والصبري. ومن بعد قالوا لي: صحه الا يصبر عليك حتى تتخرجي وتدي الشهاده تاعك ما عندنا حتى مشكل. وجا نهار الخطبه وجاب والديه، جاب خواتاته، ليسونسيال كبر بيا، زعما الناس كاع نخلعوا، جابوا كاطو، جابوا زعما داروا لي هبه قدام الناس. كي قعدوا يهضروا ويتفاهموا انتقبوه. شا قالهم انايا ما نكذبش عليكم، راني مقلق على ولدي وراه في عمره 27 وهو ولدي الكبير، راني باغي نزوجه في اقرب وقت. قال له: بويا شحال اقرب وقت؟ قال له: شهرين ولا نديروا العرس. اي بويا قال له: مانيش عارف، انا نخمم ونعيط لكم في التليفون. وتفاهموا زعما على المهر وعلى الصوالح، بصح على العرس ما تفاهموش. يوم من بعد قالت لي: ما هضري مع خطيبك وقولي له راني باغيه نكمل قرايتي وباغيه ندي الشهاده تاوعي، وزيدي الشرطي لها الخدمه بعد الزواج. وكما كان الحال عيطت لخطيبي وهدرت معاه، قلت له: راني باغيه نقرا، ما رانيش باغيه نتزوج بعد شهرين، اصبر عليا 4 سنين ولا 5 سنين نقرا وندي الشهاده تاعي ومن بعد نتزوجوا. وتاني قلت له: راني باغيه نخدم بعد الزواج، ما رانيش باغيه نقعد في الدار، راك قابل ولا لا؟ وبعد ما سمع شروطي قعد يضحك، قال لي: من نيتك انا يا ماذا بيا تكوني قاريه وعندك شهادات وكاع الا خدمتي بعد الزواج ما عندي حتى مشكل. قال لي: بديت وجدي روحك، العرس تاعنا ان شاء الله بعد شهرين. قعدت نضحك، قلت له: صحه من راك قابل الشروط تاوعي وكاع، ماذا بيا نكون متزوجه بالانسان اللي نبغيه وفي نفس الوقت نقرا قرايتي وندي شهاداتي وزيد نخدم وكاع. زعما ساعدتني الفكره علامه. قلت لما وخواتاتي وكاع وحتى بويا عجباته الفكره، قال لي: صحه من راه باغي يديك وتقراي عنده وتخدمي وكاع، ماذا بينا. وقعدت نوجد في جهازي وصوالحي وكاع، والحق نهار العرس. فات هذاك العرس علامه. اني نختصر لكم شويه الحكايه باش هكا ما تجيكمش طويله. وجا هذاك نهار العرس بعد ما وجدت جهازي وصوالحي ورحت نسكن معاه في دارهم. في الحق زعما علامه عايشه مع ابوه وامه وخواتاته، يعاملوني غايه، دايريني من العائله، يشاوروني، زعما دايريني بنت ماشي كنا.
المهم بعد العرس بربع شهور فتحت راجلي في الموضوع تاع القرايه، قلت له راني باغيه نرجع نقرا وكاع، نروح نشري قاش نشري صوالح باش نرجع نقرا. قال لي الصبري مازال، يعني مازلنا عرسان جدد وكاع، الصبري ومن بعدها تدخلي عادي. زاد قعد يقول لي قارعي بلعي العام، قارعي العام الجاي، كي شغل قعد يطول لي في المده. ايام مورا هذيك الضربه حملت انايا بولدي الاول. زاد قال لي ما تدخليش تقري حتى تزيدي. وكي ولا ولدي عنده 4 شهور 5 شهور تاني قلت له نخليه عند ما ولا نجيب له مربيه ولا وزعما ندخل نقرا. قال لي هذه كاع ما تكونش، لازم حتى يكبر ولدك ودبري راسك. ومن بعد كي ولا ولدي يكبر وكاع قطعني لياس، قال لي ما كان لا قرايه لا والو. وتما قطعت لياس، ما قريت ما ديت شهاداتي ما والو. حتى والديا وكي شافوه ما راهش قابل وكاع ما ولاوش يدخلوا رواحهم مع الاولى، كانوا يهضروا معاه يقولوا له وعدتها وكاع، كي ولا يقول لهم ما تدخلوش رواحكم وهذه مرتي ولازم تربي ولدها تقعد في الدار، صاي جبدوا رواحهم. وحتى انا كيما قلت لكم صاي قطعت لياس. المهم بدات سلفتي تاني مسكينه تجيب الاولاد، راكم تعرفوا كاينه اللي يرزقها ربي الاولاد عام على عام ولا عامين على عامين. المهم عندها 5 ولاد وحنا ساكنين في الضيق. هي قالت لي عجوزتي يا انتي تخرجي تكري يا هي. الزوج تاعي قال لي حنا نخرجوا نكرو، وهذيك هي انتي تاني تزيدي تولدي وكاع وما نقعدوش في الضيق. وبدا راجلي حوس على سكنه على حسابنا. مرت سيمانه سيمانتين لقى سكنه في الباطيمات افدو مليحه توالمنا، ما محنا مشي عائله كبيره. وجدنا رواحنا ودينا قشنا لهذيك الباطيمه بزاف شابه نقيه، زعما والمتني ما نكذبش عليكم. وحتى الجوارين ناس ملاح وهادين، وبديت نتعرف عليهم كي ندي ولدي نوصله يقرا. وبطبيعة الحال الشيرات تعرفت على اللي مليحة واللي مشي مليحة وقعدت ساكنة معاهم عادي. حتى لوحد الخطرة بدات وحد الجارة ثم تتقرب مني، أرملة وعندها 2 بنات يتامى. مساكين هذوك البنات يشفوا، هي مسكينة ما عندهاش، تخدم غير في الديار باش تعيشهم. مام أنا وليت نهضر معاها، وليت مصاحبتها، نحن فيها، نشري لبناتها، نعرضها خطرات عندي للدار، يعني نقولها ما ديريش الفطور اليوم تجي تفطري عندي انتي وبناتك. وتطورت هذيك الصداقة إلى إخوة، ولات كيما أختي ولا خت راجلي، ولا تاكل معانا في طابلة وحدة. خطرات نروح أنا وراجلي نسهروا عندها، وخطرات هي تجي تسهر عندنا. راني نقول لكم باللي ولات مقربة. وقعدنا على هذاك الحال. الحاجة اللي قعدت نروماركيها كي نعرضها أنايا للدار تجي تعشى، انا ندير لها الماكله اللي كاين، البغا عدس ولا لوبيا وكاع، ونقول اختي زعما عادي بلا ما نقعد ندير صوالح بريستيج كيما يقولوا، هذا زيتون هذا برقوق، اللي تصيبها تاكلها. بصح كي نروح عندها انا وراجلي تقعد تدير هذا زيتون هذا محمر هذا برقوق، الطابله تنوشها. وانا راجلي هذاك ما يبغي، نقطه ضعف تاعه الماكله. انا ما كنتش على بالي باللي عينها راهي على راجلي. ومع الوقت وليت نشوف راجلي يتبدل، ولا يقول لي ماكلتها شابه، خطر على خطره يشري البانان والتفاح يقول لي اليوم نروحوا نسهروا عندها، وهي تاني ولا تدير غير الماكله المخيره. وقعدنا على داك الحال حتى وليت نتوحم بولدي الزواج، ولا تجي عندي للدار والطيب. وراجلي ولا غير يجيب الماكله غير مخيره كما يقولوا، يجيب لها غير اللحومات، هذا خروف هذا دجاج هذا، وهي تطيب وتحط. انا علاه ما كنتش نطيب، كنت كاع عايفه الماكله والوحم تاعي صعيب يقضبني الراس وحاشاكم التقيه، ونقعد غير في بلاصتي. وسيرتو كي يقول لي الطبيب ما تتحركيش في الاشهر الاولى. وكانت رافدتني في الحق، واحد ما يكذبش، تسيق الطيب بناتها يجوا يفوتوا عندي ديريكت للدار، كاع ما يروحوش لدارهم طول الفتره تاع الحمل تاعي. حتى لواحد النهار شفته يضحك معاها ضحكه تاع كي شغل واحد باغيها يضحك معاها ويحط في راسه. هي في الكوزينه وانا رايحه زعما حاشاكم للطواليت، مانيش باغيه نعييها ونقولها روحي وصليني. رحت ليه
كي راحت هي قلت لها مالك تضحك معاها هكا، وقعدت ندابز فيها على نيتي، انا حسبتها غير راها تضحك معاها. حتى قال لي وانتي شا دخلكم منا، وقعد يكثر في الهضره ويعاير فيا، ولو كان جيتي كنساك وراكي قايمه دارك وراكي توجدي لي الماكله كي الناس. باختصار دابزنا مدابزه كحله، هو يعاير وانا نعاير، وراكم تعرفوا كي تكون وحده تتوحم وكاع ما تقعد تعرف كاع شادير، الكلمه اللي يقولها لي نردها له 10. وعيطت لخويا قلت له روح اديني، انا ما رانيش قادره نقعد في هاد المشاكل وكاع. رحت لدارنا قعدت حوالي شهر، ما عيط لي ما سقسي عليا. عيط له انايا قلت له انت يا دروك ما تسقسي عليا، ما تقول مرتي بالكرش، ما تحوس على ولدك، ما تجيب لي المصروف. قال لي لا راكي باغيه ترجعي للدار، مرحبا، ما راكيش باغيه ترجعي قعدي تم. اي انايا كي شفتها هكاك كي شغل توسوست، قلت والله غير نرجع لداري بالسيف عليه. وكي رجعت لداري انا حسبته زعما يرحب بينا ويجيب لنا المصروف ويتهلا فينا، ما جاب مصروف، ما بات هذيك الليله في الدار ما والو، وزيد ولا يقول لي راني عساس، خطره نجي خطره ما نجيش. عادي قلت دبر راسه، بالك كي راه شايفني راني بالحمل وكاع قال لك نزيد الخدمه خدمتين، زعما يخدم في النهار ويزيد يخدم في الليل. المهم قعدنا على هذاك الحال واحد السيمانه ولا سيمانتين، حتى وليت نسمع الراجل يهدر في التليفون ويضحك. ايا تما عرفت باللي راه يهدر مع مرا. حتى لواحد النهار كنت نطل من البالكون حتى شته رافت زوج بورسات، وحده حمراء وحده زرقاء كبار معمرين. ايا قلت يا راه جايب المصروف، كي دخل عندي ما جاب والو، هذوك البورسات كاع ما كانش. ايا قلت له انت يا هاد المصروف وين راه؟ شتك مطلع المصروف البطاطا والخضره وكاع وانا ما جبت لي والو. قال لي هذوك ماشي تاوعي، تاع الجوارين، جارنا قال لي يطلعهم لي للدار. ايا قلت معليش، وكنت نحكي لها هذا المراه، كنت نحكي لها ونقول لها شوفي شا راه يديروا كاع. حتى لوحد الخطره نسى التليفون تاعه في الدار. هي قعدت نفتش فيه عادي زعما والله ما شكيت فيه، حتى لقيته هادر معاها ميساجات حب وغرام كما يقولوا. رحت نجري ليها وتما كانت الصدمه. وكي طلعت ليها وقعدت نتوغ ونزقي زعما مخلوعه كاع مانيش مامنه، واجهتني عادي نورمال، قالت لي راه متزوج بيا على سنه الله ورسوله بالفاتحه، وانتي سمحتي في راجلك ورحتي، عندها الحق باش يعاود الزواج. وكي واجهته وواجهتها وكاع قال لي لا كي بيت قعدي قعدي، بيت روحي روحي. هنايا الشيرات حكيت لكم حكايتي باش تقولوا لي كيفاش ندير مع هذه الانسانه، اسكو نطلب منها الطلاق ولا نرجع لداري. قبل ما ينصحوك الاخوات راح ننصحك انا اختي رابع مره ولا خامس مره، هدرت معك شحال من خطره وشفتك باللي ما كنتيش مقتنعه، ما قدرتيش تقبلي هذيك الانسانه. شا غادي نقولك اختي، لازم عليك تزيري روحك وترجعي لدارك، هذيك دارك انتي ضيعتي قرايتك، ضيعتي المستقبل تاعك وتزوجتي بيه، وفي الاخير تسمحي له في داره وزيد تيتمي ولادك تخليهم يعيشوا يعني بلا اب، مستحيل. الحاجه اللي ننصحك بها انك ترجعي لدارك، وان شاء الله ربي يعاود يلم الشمل تاعك بينك وبين الزوج تاعك. وهاد الانسانه اللي راكي تقولي خربت لي داري ودارت بيني وبين الزوج تاعي، كثري من قول حسبي الله ونعم الوكيل فقط، وهو اللي راح ياخذ لك حقك. وردي بالك تعاودي تدخلي اي وحده لدارك ولا تقولي هذه اختي ولا هذه صاحبتي، لازم الحيطه والحذر. المهم الشيرات، هذه هي الحكايه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا منها وتاخذوا منها العبره في المستقبل ان شاء الله. اي وحده باغيه تتواصل معايا، باغيه تحكي حكايتها وتكون فيها عبره، تتواصل معايا في الانستغرام، وان شاء الله نرد كاع على خواتاتي. وقبل ما ننهي هذا الفيديو بزاف سقساوني امير هل هذه الحكايات من الواقع ولا من الخيال؟ خواتاتي ربي راه شاهد عليا، اي حكايه راهم يحكوها لي في الانستا ولا في النيميرو تاعي ونحكيها لكم بكل مصداقيه. اما الحكايات الاخرين تاع زينه المحارم وكاع ما نستقبلهمش وما نحطهمش في قناتي. تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.